السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار. قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيها كثير من الناس، الصحة والفراغ. أساتذتي الأجلة وإخوتي في الله، حديثي معكم اليوم أهمية الوقت عند النبلاء. إخوتي في الله، إن الله تبارك وتعالى خلق الإنسان ووهبه الحياة والموت ليبلوه ويمتحنه، فمن يريد حرث الآخرة يزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا يؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. فهذه الحياة حياة قيمة، حياة ثمينة، حياة لا عوض عنها، حياة أثمن من الذهب، حياة أغلى من كل شيء، حياة تجري إلى أجل مسمى، حياة محددة. إنها رأس المال، إنها رأس المال والكمال، إنها فرصة ثمينة للإنسان، فمن أدرك أهميتها واستفاد بها فقد فاز ونجح، ومن أعرض وتغافل عنها فقد خاب وخسر. إخوتي في الله، تعالوا معي لنستعرض التاريخ الإنساني استعراضا خفيفا. حينما نتابع التاريخ الإنساني فنجد هناك الناس الذين قسمهم النبلاء إلى قسمين أو إلى نوعين. نوع فاز في أهدافه وأغراضه، إنه وجد الشهرة والكمال، إنه بلغ المدارج العالية والعوالي الشامخة، إنه أفلح في مجال من مجالات الحياة، إنه بذل، إنه نذر كل شيء، وهكذا إنه برز في ميدان من ميادين المعاش، إنه قام بدور مهم في مسير الحياة. يا إخوتي في الله، إن هذا النوع من الإنسان مات وفات، مات وفني، لكن مساعيه الجليلة وذكرياته المعترة التي تتعتر بها الإنسان، التي تتعتر بها الأجيال القادمة وتشمها الشامة الإنسانية إلى الآن، ويبقى ذكره إلى أمد مديد. فيا إخوتي في الله، هذا في جانب، وفي جانب آخر أن الآلاف والمؤلف من الناس ذهبوا واندثروا، خمدوا وخملوا، خابوا وخسروا، تحللوا وتلاشوا، تفانوا وتفندوا، ولا أثر لهم، ولا مفخرة من مفاخر الإنسان، ولا مكرمة من مكارم البشر قدرت وكتبت لهم، فخابوا وخسروا ورجعوا خائبين خاسرين، كالحين ناسبين، كالحين راسبين. إنهم كانوا نسيا منسيا يا إخوتي في الله. فيا إخواني، فلماذا هذا الفرق بين هذين النوعين؟ فنجح هذا وخسر هذا، هذا سعيد وذلك شقي، هذا تكلل بالنجاح وذلك تكسل، وذلك تقدر له الخسران. هذا وصل المكان العالي وذلك وصل إلى الدرك الأسفل من النار. ما هو السبب الأصيل؟ فلماذا يا أيها يا إخوتي في الله، فلماذا؟ إن هذا النوع من الإنسان الذي كما ذكرته
أولا إنه أدرك الحياة، إنه أدرك الحياة وحقيقتها، إنه عرف الحياة لغرزه، إنه عرف غرزه للحياة، إنه لم يتغافل عن مقصده لأي حياة، لأي لحظة من لحظة الحياة. والآخر إنه يتغافل، إنه تغافل وتناكب، إنه تعارض وتكاسل، لهذا السبب قدر له الكسلان، قدر له الحرمان. أكتفي بهذه الكلمات. والمساهم الثاني محمد عارف، فليتفضل. يدق على 3 دقائق والجرس النهائي على 4 دقائق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فرئيس حفلة المبجل وحضرات الحكم وأساتذة الكرام، أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة مختصرة حول الموضوع المحدد: خير جليس في الزمان كتاب. أيها الإخوة الأحبة، يقول المثل العربي: مجد التاجر في كيسه، ومجد العالم في كراريسه، وذلك لأن الكتاب جليس العالم وأنيسه وحبيبه ومشيره، يسهر معه ويسامره ويونسه ويتودد إليه وينذر فكره وعقله، فهو نعم الصاحب، أوفى الرفيق، أفضل الصديق، كما قال المتنبي: أعز مكان في الدنا سرج سابح، أعز مكان في الدنا سرج سابح، وخير جليس في الزمان كتاب. أيها الإخوة الأحبة، الكتاب حبيب وجمال للمكان وتنوير للقلب، وهكذا قال الجاحظ: أوفى من صديق كتابه. أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، صاحب السعادة رئيس المجلس المؤقر وحضرات المستمعين الكرام وإخواني في الدروس، إنني أريد أن نتحدث إليكم حول الموضوع أهمية اللغة العربية ودور ندوة العلماء في هذا المجال. أيها الإخوة والأحبة، إن اللغة العربية هي أوسع وأعرف وأشهر
لغات العالم كله، هي أوسع وأعرف لغات العالم كله من ناحية سعة ألفاظها وغناء مفرداتها، وهي لغة حية، لغة سماوية، لغة باقية، لغة راقية، لغة مزدهرة، لغة خالدة إلى يوم القيامة من كل جهة، وإنها تتميز عن غيرها تميزا باهرا هائلا فائقا من حيث القراءة والكتابة والسماع والقدرة على التعبير عما يجيش في النفس. وأما عدد مفرداتها فلا تقل بأي حال عن 6 ملايين، بينما لا تبلغ مفردات أي لغة أخرى إلى هذا الحد. أيها الإخوة والأحبة، كما أنكم تعلمون جيدا، لا شك أن المسلمين يعتقدون بحق أن هذه اللغة العربية هي جزء لا ينفك من حقيقة الإسلام، لأنها كانت ترجمانا لوحي الله تعالى، ولغة لكتابه، ولغة لدينه، ولغة لرسوله، ولغة لشريعته، ولغة لرسوله، ومعجزة لرسوله، ولسانا لدعوته. ثم هذبها النبي صلى الله عليه وسلم بحديثه، ونشر الدين بانتشاره، وخلدها القرآن بخلوده. فالقرآن لا يسمى قرآنا إلا منها، والصلاة لا تكون صلاة إلا بها. وأنتم تعلمون جيدا إن هذه اللغة العربية لغة ميتة، لغة مفقودة، لغة ضالة، لغة صامتة، لغة خاملة ذكرها في شبه القارة الهندية وخاصة في هذا البلاد. ثم أنشئت دار العلوم لندوة العلماء لتطبيق هذا الغرض النبيل السامي عمليا، وباعتبارها لغة حية، لغة نامية، لغة رائقة، لغة دينية، لغة شرعية، لغة سماوية، والتعريف بسعتها وقدرتها ونشر فصاحتها وبلاغتها وشمولها وجامعيتها. ولعبت وأدت ومثلت في هذا المجال هذه الجامعة دورا مهما بارزا فائقا في رفع ذكرها وتبليغها أنحاء العالم كله وتقديمها كلغة حية. أيها الإخوة والأحبة، علينا وعليكم أن نقدم أهدافها المقصود والمطلوب والمنشود على أعين الناس، وننشر رسالاتها في جميع العالم. وأخيرا ندعو الله تبارك وتعالى أن يقبل جهودها الجبارة المكثفة وجزاها خير الجزاء. وأنا أكتفي بهذه الكلمات. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين محمد بن عبد الله الأمين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: وإنك لعلى خلق عظيم. رئيس هذه الحفلة وأساتذتي المبجلين وإخواني الأعزة، أريد أن أقدم أمامكم خطبة حول أهمية الأخلاق في الإسلام. فيا أيها الإخوة، إن الأخلاق الفاضلة والشيم الكريمة والعريقة الممتازة ودماثة الأخلاق لها أهمية عظمى ومكانة مرموقة وفضيلة قصوى في الإسلام، ولها فوائد مهمة ومزايا كثيرة مما يفوق الوصف والبيان، لأن الأخلاق الحسنة تتبوأ منزلة عالية في قلوب الناس وأذهانهم، وتلقي على الناس والحيوان أثرا مدهشا وأثرا قويا، وهي تجعل الحيوان أنيسا
وتجعل فض القلب رحيما شفوقا عطوفا. ونبينا كان النبي صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وأفضل الناس عادة وأشد الناس وفاء، كما قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: وإنك لعلى خلق عظيم. وكيف لا يكون النبي صلى الله عليه وسلم جماع كل خلق عظيم، وهو القائل: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. فيا أيها الإخوة، وحث القرآن على التحلي والتخلق بأخلاق عالية وعادات جليلة، كما قال الله تبارك وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. يعني لا شك فيه ولا ريب فيه أن نبينا صلى الله عليه وسلم أسوة حسنة وقدوة جليلة ونموذج حي في الأخلاق والعادات والمعاملات، وفي الأكل والشرب والبول والبراز والقعود والجلوس، وفي كل شيء وفي كل شؤون من شؤون الحياة، وفي كل زمان ومكان، وفي كل عصر ومصر. فيا أيها الإخوة، وكذلك جاءت في هذا الباب أحاديث كثيرة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب عباد الله تعالى أحسنهم خلقا. فيا أيها الإخوة، ولكن مع الأسف الشديد اليوم نحن نبذنا أسوة الرسول صلى الله عليه وسلم وراء ظهورنا ونعرض عن التعليمات الإسلامية، وخاصة لما جاء دور الجوال في حياتنا فهل بنا زوال في الأخلاق والعادات وفي كل شيء، وتسربت إلينا الأخلاق الرذيلة والفاحشة والذميمة، وتغلغل في قلوبنا الغيبة والذميمة وإلى غير ذلك. ولذا علينا أن نتأسى بسيرة النبي صلى الله عليه وسلم ونحذو حذو النبي صلى الله عليه وسلم كي نفوز في الدنيا والآخرة. أخيرا أدعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا أن نتخلق بأخلاق النبي صلى الله عليه وسلم ونتبع طرقه وطرازه وأصوله، ونعامل مع الغرباء ومع الكفار والمشركين معاملة حسنة. أكتفي بهذه الكلمات. إبراهيم عمر وبعده دلشاد أحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونستعينه وصلى الله تعالى على نبيه الكريم. أما بعد، رئيس الحفلة المبجل وأساتذتي الكرماء وإخواني في الله، حديثي أمامكم اليوم يدور الموضوع خير جليس في الزمان كتابه. وأنا لا أخطب أمامكم فأنا أذكر أمامكم ما هي شروط المطالعة وكيف ينبغي لنا أن نطالع الكتاب. فقد قال الشاعر: خير جليس في الزمان كتابه. أيها الإخوان، إن الإنسان يحصل العلم إما من إنسان مباشرة أو من كتاب مطالعة، فإن الكتاب يؤدي إلى تبحر في العلم وتعمق في التجربة. فقد قالت العلماء: يجب على الطالب أن يراعي 5 أمور في المطالعة، فأولها الاستشارة. فيجب على الطالب أن يستشير من أستاذ أو من هو أعلى منه علما وتجربة وفقها. وثانيها الموضوع، فإن تحديد الموضوع يؤدي إلى التبحر في العلم والتعمق فيه. فإن إن راعينا الموضوع فهذا يكون لنا أكثر نفعا وأعظم فائدة. والثالث المواظبة، فقد قالت العلماء: إن من أفضل الأعمال ما دام عليه صاحبها. فلهذا يجب على الطالب أن يواظب على المطالعة وأن يكثر في المطالعة يوما فيوم.
وهكذا الأدب، فإن أدب الكتاب واحترامه وعزته يؤدي إلى البركة في العلم والنور فيه، فلهذا يجب على الطالب أن يحترم الكتاب. والشرط الأخير قد قالت العلماء الكتابة، فقد قال بعض العلماء قيدوا العلم بالكتابة، فإن الكتابة يكون لنا أكثر نفعا في المطالعة وفي المستقبل. وأكتفي بهذه الكلمات. السلام. شكرا للأخ دلشاد أحمد وبعده فياض رازق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد. سادتي وزملائي، من المعلوم أن الله تعالى إذا أقسم بشيء فهذا لبيان أهميته وعظيم منفعته، ولقد أقسم الله تعالى بأزمان وأوقات معينة فظهر شرف الزمن وشرف الأوقات، فقال الله تعالى: والضحى والليل إذا سجى، وقال تعالى: والفجر وليال عشر، وقال تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر. أيها الإخوة، إن رأس مال العبد في هذه الحياة وقت قصير وأنفاس محدودة وأيام معدودة، فمن استثمر تلك اللحظات والساعات في أعمال الخير فطوبى لهم وحسن مآب، ومن أضاعها وفرط فيها فقد خسر خسرانا مبينا. إن سلفنا الصالحين اغتنموا أوقاتهم في طاعة الله، وكانوا يحرصون على استغلال الوقت في عمل أكثر نفعا من أنفاسهم. هنا من السلف ليكون لبراسا لنا في كل زمان ومكان. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: إني لأكره أن أجد أحدكم فارغا لا في عمل الدنيا ولا في عمل الآخرة. وقال عمر بن عبد العزيز: إن الليل والنهار يعملان فيك فاعمل فيهما. وقال الحسن البصري: يا ابن آدم إنما أنت أيام، كلما ذهب يوم ذهب بعضك. وقال أيضا: أدركت أقواما كانوا على أوقاتهم أشد منكم حرصا على دنانيركم ودراهمكم. إن السلف الصالحين كانوا يعرفون للوقت قيمة وأهمية، ويحرصون على الانتفاع بكل دقيقة. وكان الإمام البخاري يستيقظون في ليلة 20 مرة للمطالعة والكتابة. وترك الإمام النووي من المؤلفات الكثيرة لو قسمناها على حياتنا فكان نصيب كل يوم 4 كراريس. وصنف ابن تيمية نحو 500 مؤلف، على الرغم من أنه قضى في السجن من عمره 17 سنة. أيها الإخوة، كيف أمكن لهم هذا؟ وكيف قاموا بهذه الأفعال الدائمة المجيدة؟ وكيف أصبحوا شخصية مثالية عبقرية محورية؟ إنهم استعملوا أوقاتهم في أفعال الخير وما ضيعوا أنفاسهم الغالية في أفعال الشر. فينبغي لنا أيها الإخوة أن نحدد أوقاتنا وأن نستغلها في الأفعال الحسنة، وأن لا نضيع أنفسنا وأنفاسنا في أعمال غير المهمة. كما ذهبنا إلى المعهد الثانوي لدار العلوم التابعة لندوة العلماء في الرحلة العربية الترفيهية على أوقات محددة، وأقمنا بها 24 ساعة كأننا قضينا هناك مدة مديدة. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. شكرا للأخ فياض رازق وبعده محمد أنوار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين ومن اهتدى بهديه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يرضى عن العبد أن يأكل الأكل
أن يأكل الأكل فيحمده عليها، وأن يشرب الشرب فيحمده عليها، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخوتي وسادتي، إنني أريد أن أقدم بين أيديكم ما يطيب لي حول الموضوع كيف ينال المسلم رضا الله سبحانه وتعالى. فيا إخواني، رضا الله تبارك وتعالى هو أعلى المطالب وأكبر النعم من الله تبارك وتعالى، فلا أحب شيء ولا أكبر ولا أكرم من رضوان الله تبارك وتعالى. وإذا العبد المسلم أكل طعاما فشكر الله عليه وشرب شيئا من المشروبات فشكر ربه عليه، فالله سبحانه وتعالى رضي عن العبد الشاكر. وإذا العبد المسلم لم يشكر الله على نعمه التي رزقه الله فإنه ينكر عرفان الجميل، وإن الله سبحانه وتعالى سخط عنه وغضب عليه. ويا إخواني، إذا المصائب والحادثات والكارثات حلت ونزلت على العبد المؤمن وهو يصبر عليها ويستعين فيها بربه الكريم، فهذه الصفة تدل على رضا الله تبارك وتعالى. والله سبحانه وتعالى يؤيد عبده الصابر بنصره. وهنا أسباب وعلامات لنيل السعادة ورضا الله تبارك وتعالى، منها بر الوالدين، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رضا الله في رضا الوالدين وسخط الله في سخط الوالدين. فعلم بهذا الحديث أن رضا الأم والأب مقترن برضا الرب. ويا إخواني الأعزة، إن الأعمال الصالحة تؤدي إلى رضوان الله تبارك وتعالى، والأعمال السيئة والخرافات ومخالفة أمر الله تبارك وتعالى والانتهاكات لحرمات الله تبارك وتعالى والفسادات في أرض الله تبارك وتعالى تؤدي كلها إلى سخط الله تبارك وتعالى. أكتفي بهذه الكلمات. الأخ محمد الوال وبعده محمد شهزاد. محمد الوال حاضر؟ ما في؟ الأخ محمد شهزاد وبعده محمد سعيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. إني أريد أن ألقي أمامكم كلمات حول هذا الموضوع. خير جليس في الزمان كتاب. يا أيها الإخوة، إن الكتب لها أهمية قصوى وشرف عظيم وقدر كبير في حياة العالم النابه الفاضل الصادق مع العلم والتحصيل، بل هي تحل محل الروح في حياته والعافية من جسده، فهو لا يعدل لذة بلذة العلم ولا يؤثر عليها لذة مهما كانت أعظم وألذ. ومما لا شك فيه أن الكتاب هو خير جليس، لأنه مأمون الجانب
فلا أذى ولا شر ولا غدر ولا خيانة ولا خوف ولا ملل ولا سآمة ولا نقض العهد ولا خلف الوعد، ويقص عليك الأنباء الماضية والقصص الصادقة والأخبار الممتعة، ويصل بك من الثرى إلى الثريا، ويجعلك من الأوقات ويجعلك من الجاهل مثقفا، ويجعل أوقاتك الغالية مفيدة نافعة. إذا أنفقتها فيما ينفعك واستخدمتها في دراسة الكتاب ولا يحتاج إلى مؤونة، فضلا أنه يفاد من آدابه، فهو روح المؤانسة وقوت المجانسة وحسن الوفادة وكثير الإفادة. وفي الأخير اللهم اجعلنا ممن كانت كتبهم سمير قلوبهم ولزيم ألبابهم على الدوام، وأول شيء عندهم في اليقظة وآخر شيء عندهم في المنام، وجعلها سلوى همومنا وغمومنا وأنس نفوسنا وأرواحنا، وليس ذلك على الله بعزيز وهو على كل شيء قدير. أكتفي بهذه الكلمات. شكرا للأخ محمد أنوار، وهو قبل محمد شهزاد. الأخ محمد أنوار هو الذي كان بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. صدق الله العظيم. رئيس هذه الحفلة المباركة وأساتذة الكرام وإخواني في الله، أريد أن أقدم أمامكم حول الموضوع أهمية الوقت. أيها الإخوة، الوقت هو من أثمن ما نملك في حياتنا، بل هو أغلى ما يجب على الإنسان أن يحافظ عليه ويستفيد منه. فالوقت من النعم العظيمة التي تساوي نعمة الصحة، حيث يقول رسولنا صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. فهو منحة ونعمة ربانية سيحاسب الإنسان عليها يوم القيامة. أيها الإخوة، أقسم الله تعالى في كتابه الكريم والفرقان الحميد بالوقت في مواضع عديدة. ففي سورة العصر أقسم الله تعالى بالعصر: والعصر إن الإنسان لفي خسر. وفي سورة الفجر أقسم الله تعالى بالفجر: والفجر وليال عشر، والشفع والوتر والليل إذا يسر. أيها الإخوة، فقد حثنا الإسلام على استغلال الوقت في عمل الطاعات والعبادات وإعمار الأرض وجلب المنافع للنفس والأهل والمجتمع والبلاد. فالوقت الذي يفوت لا يعود، لذا يعد استغلال الوقت وعدم تضييعه من أهم الأمور التي على كل شخص أن يدرب نفسه عليها. أيها الإخوة، قيل في ضرورة استغلال الوقت: الوقت إن لم تقطعه قطعك. أيها الإخوة،
فلنحرص على استغلال أوقاتنا بما ينفعنا وينفع مجتمعاتنا ويعود عليه بالنفع في الدنيا وبالأجر ودخول الجنة ورضا الله تعالى عنا في الآخرة. أكتفي بهذه الكلمات. شكرا الأخ محمد سعيد، وبعده أبو طلحة. الأخ محمد سعيد ما في؟ لا ربما أنت سعيد الرحمن. لا هو محمد سعيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم. أساتذة الكرام وإخواني الأعزة وزملائي في الدروس، إنني أريد أن ألقي أمامكم حول الموضوع أهمية الأخلاق في الإسلام. الأخلاق عماد كل من الحياة الاجتماعية والسياسية والدينية والأدبية، وهي الركن الأساسي في الإنسان. إذا فقد منه كان لا فرق بينه وبين الحيوان. ولا أدل على ذلك من الآيات القرآنية والأحاديث النبوية التي وردت فيها. فمن الأخلاق التي حث عليها الإسلام الإصلاح بين الناس، كما قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: وأصلحوا ذات بينهم. وحذر النبي صلى الله عليه وسلم من النميمة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة نمام. ومن الأخلاق الحمد لله حمدا استتماما لنعمته واستسلاما لعزته واستعصاما من معصيته، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالحق المنشور والدين المأثور والقول المفرور. وبعد، أيها الإخوة الأبرار وأساتذة ندوة النهضة والوسطية والاعتدال، أولاً أتقدم بجزيل الشكر وعظيم الامتنان إلى رب الرحمن، ثم أشكركم شكراً جزيلاً على إتاحة هذه الفرصة السعيدة المتلألئة الممتعة والممتعة لإلقاء كلمات عديدة متواضعة حول موضوع دور ندوة العلماء في تعليم اللغة العربية في شبه القارة الهندية. أيها الإخوان وأساتذة الفضلاء والنبلاء، هذا من الواضح لدى كل دارس وطالب وعارف بالمنظور العالمي اليوم إن المغتربين والمستشرقين والأوروبيين يقومون بالمحاولات والمساعي في تحطيم قوالب ومبادئ اللغة العربية الفصحى وإدخال فيها الوهن والضعف ونشر اللغة الدارجة من بين العالم.
لكي يبتعد المسلمون والأمة العربية عن القرآن الكريم والسنة النبوية الشريفة وعن لغتهم الفظة. أيها الإخوان، فركزت أمنا العلمية دار العلوم لندوة العلماء جل عنايتها إلى هذا الجانب المهم أصالة وأصلا بدون انبهار في أي فكر فاسد سام. فتحتوي خدمات ندوة العلماء ودورها في تعليم اللغة العربية على مجالات شتى وجهات مختلفة متنوعة واضحة باهرة ظاهرة، فكما يلي: الأول، إنشاء وإعداد جيل جديد مناسب ملائم لمقتضيات هذا العصر، يعني العصر الراهن. والثاني، الصحافة العربية. والثالث، الكتابة والتأليف والتصنيف. والرابع، النشاطات العلمية والأدبية والمراكز التدريبية والدورات الأدبية. الصحافة فيها أصدرت ندوة العلماء أول صحيفة ومجلة الضياء، وبعد ذلك البعث الإسلامي، وبعد ذلك الرائد. والثاني يعني إنشاء جيل جديد المناسب لمقتضيات هذا العصر، يعني في العصر الراهن في الزمن الماضي وفي هذا العصر أيضا. منها الشيخ العلامة السيد سليمان الندوي، والشيخ الأديب الأريب مسعود عالم الندوي، والشيخ العلامة أبو الحسن علي الحسني الندوي، والشيخ السيد محمد الرابع الحسني الندوي، والشيخ السيد محمد واضح رشيد الحسني الندوي، والشيخ الدكتور مدير هذه الدار حاليا الدكتور سعيد الأعظمي الندوي حفظه الله ورعاه. واكتفي بهذه الكلمات شكرا على إتاحة هذه الفرصة لإلقاء كلمات ارتجالا. أبو سفيان ما في؟ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا وإمامنا وأسوتنا وقدوتنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وأصحابه غر الميامين. سادتي الأجلاء وإخواني الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإني أعبر عن مشاعر الشكر والاعتراف بالجميل. إن هذه البرامج التدريبية للتحدث والتكلم والنطق بطلاقة وسلاسة باللغة العربية قد أفادتنا فائدة كثيرة. قد أفادتنا، أقول ذلك لا أقول بالمبالغة، والله أقول بتجريد المبالغة، أن هذه البرامج التدريبية قد أفادتنا كثيرا وجنينا منها ثمارا يانعة. قد تدربنا من خلالها على التعبير والإفصاح عما في الضمير. فإني أشكر أستاذي العطوف الندوي وجميع الأساتذة وجميع المسؤولين عن هذا النظام المفيد للمجتمع، وشكرا جزيلا على ما أسديتم إلينا من أيادي بيضاء. ومن سعادة حظي اليوم أني قمت أمامكم لتقديم بعض الأفكار والانطباعات على أحد العناوين 10 المقترحة، وهو كيف ينال المسلم رضا الله. أيها الإخوة المؤمنون، رضا الله سبحانه وتعالى أعلى المطالب وأعظمها،
وهو غاية مطلب سكان الجنان، كما قال الله عز وجل: ورضوان من الله أكبر. فلا أحب ولا أكرم ولا أكبر من رضوان الله سبحانه وتعالى، بل هو الأمنية الجليلة التي من أجلها بكت عيون الخاشعين وتقرحت قلوب الصالحين وانتقضت الأقدام في جوف الليل. هذا الرضا جعله الله سبحانه وتعالى فوق الجنة زيادة جنة، فيقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقول الله عز وجل لأهل الجنة: يا أهل الجنة هل رضيتم؟ فيقولون: وما لنا لا نرضى وقد أعطيتنا ما لم تعط أحدا من خلقك. فيقول: هل رضيتم؟ فيقولون: وما لنا لا نرضى وقد أعطيتنا ما لم تعط أحدا غيرك. فيقول: أعطيكم أفضل من ذلك. فيقولون: أي شيء أفضل ذلك يا رب؟ فيقول: أحل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم أبدا. أيها الإخوة المؤمنون، طلب مرضاة الله سبحانه وتعالى وهو مدار حياة الأنبياء والصالحين. فموسى عليه الصلاة والسلام يسارع إلى ما يرضي ربه، إلى ما يرضي الله سبحانه وتعالى: وعجلت إليك رب لترضى. فموسى عليه الصلاة والسلام يعمل بإخلاص العمل. الأخ محمد عدنان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فرئيس الحفل المعقر وأساتذتي الأجلة وإخواني الأحبة، موضوع حديثي معكم اليوم في هذه المناسبة السارة الميمونة: خير جليس في الزمان كتابه. إن الكتاب يؤتي كل ما تريد ولا يبخل بما ترغب منه، ولا يحصل منه إلا زكيا ولا يشغل عنه إلا غبيا. فمن جد حصل، ومن تعب فاز، ومن كسل زل، ومن حرم عنه حرم عليه ملذات الحياة. الكتاب نعم الجليس، الكتاب نعم الجليس في دار الغربة. الكتاب نعم المعرفة في دار الوحدة. الكتاب نعم النزيل والقرين والدخيل. ومن يهتم إلى التعليم والمطالع فقد فاقوا في أخير الزمان عن أقرانهم، وحصلوا نجاحا باهرا على أقرانهم. ومن يهتم اهتماما بالغا في مطالعة الكتب فقد فاز فوزا عظيما. ومن لم يرغب في مطالعة الكتب فلا يحصل شيئا منها. فعليكم أيها الإخوان أن تقرأوا كل ما تحب في مطالعة الكتب، وعليكم أن تكسروا مطالعة الكتب كي تكونوا علماء بارعا في المستقبل إن شاء الله. وأخي إذا تصفحنا أوراق التاريخ فنجد أن عظماءنا قد بذلوا جهودا جبارة في تصنيف الكتب ومطالعتها، وقد قدموا تضحيات كبيرة
وقد قدموا تضحيات كبيرة في صيانة الكتب من يد الزمان. وهكذا كل من العباقرة قد جهدوا جهودا كثيرة في مطالعة الكتب، فلهذا لهم شأن فلهذا لهم سدة في العالم. فعلينا أن نقرأ كتابا ونطالع كثيرا كي ننجح في حياة المستقبل إن شاء الله. أكتفي بهذه الكلمات. بارك الله فيك. الأخ محمد سيف وبعده فيروز أختر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. قال الله تعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم. رئيس الحفلة المؤقر وأساتذة الكرام وزملاء الأعزة، حديثي معكم اليوم في هذه الحفلة المباركة أهمية الأخلاق في الإسلام. أيها الإخوة، جاء الإسلام لينشئ أمة وينظم مجتمعا، وجاءت دعوته دعوة عالمية أخلاقية إنسانية لا عصبية فيها لأمة أو قبيلة أو مجتمع أو عرق أو نسل، إنما العقيدة وحدها هي الآصرة، إنما الدين فقط هو الرابط. يقول عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن هذه الآية الكريمة الذي ألقيت أمامكم أنها أجمل آية في القرآن للخير والشر، وكانت هذه الآية سببا لإسلام عثمان بن مزعون رضي الله عنه، لأن الله سبحانه وتعالى أمر فيها 3 خصال للخير ونهى عن 3 خصال للشر. من الخصال ال3 التي شددت الآية في التزامها والعمل بها هي العدل. والعدل أن يعطي الإنسان كل ذي حق حقه، فالمرء يؤدي ما يجب عليه من الحقوق من أهله وأسرته ومجتمعه ووطنه، ومن الذي لا يؤدي ما يجب عليه من حقوق من جهة شرعه الحنيف فهو ظالم. والخصلة الثانية هي الإحسان. والإحسان إذا كان العدل إعطاء كل ذي حق حقه، فالإحسان إعطاؤه ما فوق حقه. والخصلة الثالثة هي التخصيص بإحسان الأقرباء. إخوتي الأعزة، إن المنهيات ال3 التي وردت في هذه الآية الكريمة تشمل جميع الرذائل والجرائم. أيها المستمعون الكرام، إن أسلوب القرآن في باب الأخلاق أسلوب عملي يتعلق بالواقع، يوقظ الهمم والمشاعر لتتحلى بها. إن القرآن دائما يقرن الإيمان بالعمل الصالح. إخوتي في الدين، إن تهذيب الأخلاق وتطهير النفوس من أقذارها وأدرانها ومن غوائلها وحبائلها قد شغل مكانا كبيرا في الدعوة النبوية، بل كان هو من مقاصد بعثة النبوية. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. فإخواني الأعزة، يجب علينا أن نتحلى بها ونعمل بمقتضيات أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم ونبلغها إلى الناس كافة. أكتفي بهذه الكلمات. فيروز أختر وبعده محمد فرقان.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرة وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا يحذركم الله نفسا والله رؤوف بالعباد. رئيس الحفلة المؤقر وحضرات الحكم وأساتذتي الأجلاء وإخواني في الله، إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع أهمية الوقت عند النبلاء. أيها الإخوة، إن الوقت هو النعمة التي أعلى وأنفس وأثمن من كل شيء في هذا الوجود. هو نعمة عظيمة أعطاها الله عباده ليبلوهم أيهم أحسن عملا وأكثر تزودا للآخرة، ويبلوهم أيهم أخسر عملا وأسوأ حالا في الآخرة. فمن صرف أوقاته فيما ينفع ويفيده في الدنيا والآخرة فقد عرف قدر الوقت وقدر هذه النعمة الربانية. ومن زيعه فيما لا ينفعه ولا يفيده في الدنيا والآخرة فإنه لم يعرف قدر الوقت وكفر بهذه النعمة الجليلة الربانية. قال الله تعالى: يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرة وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا يحذركم الله نفسا والله رؤوف بالعباد. أيها الإخوة، إن الوقت إذا مضى لا يعود للإنسان أبدا إلى قيام الساعة، ولكن ما بال هذا الإنسان إنه يفكر كثيرا في المحافظة على الأموال والثروات، ولكن لا يفكر كثيرا في المحافظة على الأوقات والساعات. هذا أمر عجيب، لأن التدارك لما فات من الأموال والثروات أمر ممكن غير مستحيل، ولكن التدارك لما فات من الأوقات والساعات غير ممكن مستحيل. ولقد أشار إلى ذلك نبينا صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. أيها الإخوة، إن حفظ الأوقات من الزياع من مقتضيات الإيمان، كما جاء في الحديث الشريف: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. ولكن ماذا حالنا أيها الإخوان؟ كم نقتل أوقاتنا من دون فائدة، وكم نزيع أعمارنا في خرافات وخزعبلات. ألستم تعلمون أن الله تعالى سيحاسبكم على ذلك؟ كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدم ابن آدم يوم القيامة من عند ربه حتى يسأل عن خمسه عن أمره فيما أفناه. أكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك الأخ محمد فرقان فايزي، وبعده عبد الغني. الحمد لله منشئ الخلق من عدم، ثم الصلاة على المختار في القدم، أما بعد. قال الله تعالى: والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى، صدق الله العظيم. رئيس الحفلة الموقر وأساتذتي الكرام وإخواني في الله، إني أريد أن أسلط الضوء في هذه الحفلة المباركة لمركز التدريب على التحدث باللغة العربية على عنوان من العناوين المختلفة المحددة: أهمية الوقت. أيها الإخوة الأحبة، لقد أرشدنا الله تعالى في كتابه الكريم على لسان نبيه العظيم إلى أهمية الوقت والتوقيت في حياتنا وأعمالنا، فرسم لنا الأحكام الشرعية وحدد لنا أوقاتها ومواعيد أدائها. إنكم على علم جم بأن تضييع شيء أمر منكر قبيح جدا،
ولكن فوق ذلك المنكر أن يضيع الإنسان وقته، لأن الوقت هو الأثمن والأعلى والأنفس من كل نعمة. الوقت هو الشيء الذي يشبه روح الإنسان إلى حد، لأنه كما يمنح الإنسان الروح في حياته مرة واحدة فقط، وهي لا تعود أبدا إذا فاضت، كذلك الأيام والساعات لا ترجع إذا مرت ومضت وأتيحت مرة واحدة فقط. أيها المستمعون الكرام، حسبكم أن تعلموا أن الله تعالى قد أقسم بالزمن في مختلف أطواره في كتابه الكريم في آيات كثيرة، فأقسم بالليل والنهار والصبح والفجر والشفق والعصر، فمن ذلك قوله تعالى: والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى والفجر وليال عشر. وقد جاء في الحديث الشريف أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. وقال الحسن البصري رحمة الله عليه: يا ابن آدم إنما أنت أيام، فإذا ذهب يوم ذهب بعضك. أيها الحاضرون الأجلة، الزمن نعمة جلة ومنحة كبرى، ولكن أقول بأسف شديد إن قيمته عند الفلاسفة غير قيمة، وغيرها عند التجار، وغيرها عند الزراع، وغيرها عند السنة، وغيرها عند الشباب، وغيرها عند الشيوخ، وغيرها عند العسكريين، وغيرها عند السياسيين، وغيرها عند طلبة العلم أيضا. أكتفي بهذه الكلمات. الأخ عبد الغني وبعده سيف الإسلام. الحمد لله الذي كتب على الدنيا ومن سلك الهدى كتب له الرضا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله في الأرض وفي السماء، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله المبعوث بالرحمة والهدى، وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى. أما بعد، أساتذة الكرام وإخواني في الله، أريد أن أقدم أمامكم حول الموضوع كيف ينال رضا الله تعالى. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. رضا لله تعالى هو أعلى المطالب وأعظمها، وهو مقصدنا الأصلي، بل هو مطلب غاية سكان الجنان. قال الله تعالى في القرآن المجيد: ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. فلا أحب ولا أكرم ولا أكبر من رضوان الله تعالى، بل هو الأمنية الجليلة التي من أجلها بكت عيون الخاشعين وتقرحت قلوب الصالحين وانتقصت الأقدام في جوف الليل. هذا الرضا جعل الله فوق الجنة زيادة على الجنة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى يقول لأهل الجنة فيقولون: لبيك ربنا وسعديك، فيقول: هل رضيتم؟ فيقولون: وما لنا لا نرضى وقد أعطيتنا ما لم تؤت أحدا من خلقك. فيقول: أنا أعطيكم أفضل من ذلك. قالوا: يا ربي وأي شيء أفضل من ذلك؟ قال: أحل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم أبدا. أيها المستمعون الكرام، طلب مرضات الله عليها مدار حياة الأنبياء والصالحين. فموسى عليه السلام يصارع إلى ما يرضى الله، فيقول: وعجلت إليك ربي لترضى.
فنسارع إلى ما يرضى الله، ونرى هذا العدب الرفيع من صاحب العدب العظيم رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم، وهو يتأدب في الألفاظ مع ربه وقت الحزن ابتغاء مرضاته عندما مات ولده، تدمع العين ويحزن القلب، ولا يقول إلا ما يرضى. والله يا إبراهيم إنا بك لمحزونون، فلا نقول إلا ما يرضى. الهدف الاسم لرسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم طلب مرضات الله، وحياته حول إرضاء الله، يسأل ربه أن يوفقه إلى الأمل الذي يرضيه سبحانه وتعالى، فيقول أسألك من العمل ما ترضى. فيا أيها الناس إن نعمل عملا صالحا كذلك فننال رضا لله تعالى. أكتفي بهذه الكلمات. شكرا للأخ سيف الإسلام. الحمد لله العزيز الغفار يقلب الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار، والصلاة والسلام على نبينا المصطفى المختار وعلى آله وأصحابه وأتباعه الأبرار الأخيار إلى يوم القرار. أما بعد، رئيس الحفلة المؤجل وأساتذة الأجلة وإخواني في الله، موضوع حديثي معكم اليوم في هذه الحفلة أهمية الوقت. كما أنكم تعلمون الوقت أثمن من الذهب، لا يوجد شيء في هذه الدنيا أسرع جريا وأثمن قيمة من الوقت، وهو أسرع من القطار السباق ومن الطيارات التي تطير في الفضاء، ومن الخيال الذي يجيء ويذهب لبرهة في ذهن الإنسان، وهو أغلى في الواقع من الذهب والفضة واللؤلؤ والمرجان والجواهر النفيسة. لا يتصور الإنسان قيمة لمحة من حياته ولكنه لم يقدر ذلك، بل وهو يهدره كشيء حقير، فيسيعه في اللهو واللعب وأفعال تافهة بل في معصية الله تعالى. وقال الله تعالى: وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. وقال تعالى في مقام آخر: أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. أيها الحاضرون الكرام، لماذا لا نتدبر في آيات الله تعالى؟ ولماذا لا نتفكر في خلق الله تعالى؟ ولماذا لا نقدر قيمة حياتنا وهي رأس المال للإنسان؟ ولماذا لا نستغل أوقاتنا؟ ولماذا لا نغتنم فرص عمرنا؟ وكم أوقات تذهب سدى وتضيع دون طائل، وكم من الشباب يضيعون شبابهم وأوقاتهم بل وهم يقتلون أنفسهم وأعمارهم بأيديهم ولا يتوجهون إلى ذلك في أي حال، وهم من الظالمين أنفسهم. وقال أبو العتاهية: ألا ليت الشباب يعود يوما، ألا ليت الشباب يعود يوما فأخبره بما فعل المشيب. أيها المستمعون الكرام، فليعرف كل واحد منا أن كل شهر نعمة، وكل يوم نعمة، وكل ساعة نعمة، وكل دقيقة نعمة، وكل ثانية نعمة، وهذه النعمة الجليلة تمر مرا عجيبا في طرفة عين ولا يمكن لها أن تعود بعد ما مضى. وقال الشاعر أحمد شوقي: دقات قلب المرء قائلة له، دقات قلب المرء قائلة له إن الحياة دقائق وثواني، فليعرف دقات قلب المرء قائلة له إن الحياة دقائق وثواني، فليعرف لنفسك بعد موتك ذكرها، فالذكر للإنسان عمر ثاني. فيا أخي، من يقدر الحياة ويغتنم الأوقات وينتهز الفرص ولا يتخذ الطريق إلى التكاسل والتثاقل والفتور ولا يغلب عليه التسويف، فهو يأتي بالعجائب ويقوم بأعمال جليلة في ميادين الحياة لا تخطر ببال أحد. أيها الإخوة، لا ينتهز الأوقات كل الانتهاز، لأنه كالسيف فإن لم تقطعوه يقطعكم. ولذلك يقول الله تعالى:
تعالى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. فإذا تفوتنا هذه الفرصة الذهبية لا ينفع شيء سوى الحسرة والندامة. أكتفي بهذه الكلمات وفقنا الله وإياكم. الأخ أحمد البادكلي. أحمد البادكلي حاضر؟ تفضل. وبعده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنعم علي بنعم لا تحصى ووفقني للانضمام في ركب طلاب التحدث باللغة العربية، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أصحاب الفضيلة والسعادة والحضور الكرام، هذا من أسعد أيامي وأبرك ساعاتي، لأني ألقي أمامكم كلمات عن رضا الله تعالى باختصار. فيا أيها الرفقاء، يمكن لنا أن ننال رضا الله تعالى بطرق شتى. فمن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم. إني أريد أن أسلط الضوء أمامكم على أهمية الأخلاق في الإسلام. إن الأخلاق الإسلامية طبيعة متميزة متفردة سواء لها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، رئيس هذه الحفلة وأساتذة الكرام وإخواني في الله، يشرفني أن أتحدث أمامكم، فأريد أن أسلط الضوء على الموضوع دور اللغة العربية في فهم الكتاب والسنة. إخواني في الله، كما أننا نعلم أن اللغة العربية لغة القرآن والحديث، لغة أهل الجنة، لغة الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، أن اللغة العربية لغة الإسلام الرسمية، مفتاح الكتاب والسنة. اللغة العربية باب المكتبة الإسلامية العظيمة والثقافة الإسلامية الكبيرة. فاللغة العربية من الوسائل التي تمهد الوصول إلى أعلى الرتب وأشرف الغايات من فهم لكتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. لا يتذوق الإنسان القرآن إلا إذا كان راسخا ومتقنا في اللغة العربية، ولا يحصل الرسوخ في علوم الإسلام إلا إذا كان في علوم الإسلام إلا باللغة العربية. فلذلك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين الطيبين الطاهرين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رئيس الحفلة المؤكر وأساتذة الكرام وإخواني في الله، أريد أن أخطب أمامكم حول الموضوع أهمية الأخلاق في الإسلام.
إخواني في الله، أولا ما هي مفهوم الأخلاق في الإسلام؟ هو السجية والتبع والدين، وهو صورة الإنسان الباطنية. وأما صورة ظاهرة فهي الخلق. لذلك كان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: واهدني لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها ولا يصرف عني سيئها إلا أنت. أيها الإخوة، إن الأخلاق الحسنة لها أهمية كبيرة في الإسلام، ولها دور بارز في مجال الدعوة الإسلامية، وتاريخ زاهر في نشرها. فقد أتى الخلق الإسلامي بعجائب في الإسلام فقد أتى الخلق الإسلامي بعجائب لم يسجل التاريخ مثلها، وأن الناس لم يدخلوا في حظيرة الإسلام إلا بالأخلاق الحميدة والسلوك الحسن للدعاة وإخلاصهم وتقواهم، لا بالقتال ولا بالسيف كما يقول بعض أعدائنا المتشددين، ويقول أن الإسلام انتشر بالسيف. لا، لكن هذه التهمة لا صلة لها بالحقيقة، بل انتشر الإسلام في العالم كله بالأخلاق الكريمة النبيلة، ودخل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل في كر الأيام معتبرا وفي تقلب الزمان مزدجرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالنور والضياء وقدمه في الاصطفاء، وجعله قدوة الحنفاء صلى الله عليه وعلى آل بيته وأهل صحبته وعلى جميع أتباعه وأنصار دعوته، وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون، فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. صدق الله العظيم. فرئيس الحفل المبجل وحضرة الكرام وأساتذتي الأجلاء وإخواني في الله، موضوع خطابتي في هذه الحفلة المباركة الميمونة أهمية الوقت النبلاء. عباد الله، إن وقت هو وعاء الأعمال وضمان مستقبل الأيام، وله تأثير بالغ في بناء حياة الإنسان، كما يقول الله عز وجل: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال تعالى في موضع آخر: أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. وجاء في الحديث الشريف عن أبي بكر رضي الله عنه كما أساتذتي الكرام وإخواني الأحبة، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي الكريم. أما بعد، أيها الإخوة، ما الوقت وما أهميته وما خصائصه ومميزاته؟ الوقت أغلى من الذهب. الوقت هو الذي بني عليه كل شيء. الوقت هو أول شيء في سبيل الحصول على الفوز والفلاح في أي مجال من مجالات الدين أو الدنيا. فالذين يقدرون الوقت هم الذين ينجحون ويصلون إلى ما يبتغونه من السمو والعلو. فالوقت هو الحياة. ولقد عني القرآن الكريم والحديث الشريف بالوقت أشد عناية وأعظمها، فقد أقسم الله تبارك وتعالى بأجزاء معينة من الوقت، مثل الليل والنهار والضحى والفجر والعصر.
يقول المفسرون إن الله تبارك وتعالى إذا أقسم بشيء من خلقه فإنه يلفت أنظارنا إليه وينبهنا إلى جليل منفعته. قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع عن الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. أما بعد، رئيس الحفلة المبجل وحضرات الحكم وإخواني في الله، أولا أحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع حديثي معكم اليوم أهمية الوقت عند النبلاء. نبدأ حديثي بقول الإمام الشافعي رحمه الله كما قال: صحبت الصوفية فما انتفعت منهم إلا بكلمتين سمعتهم يقولون: إن الوقت السيف فإن قطعته فإن لم تقطعه وإلا قطعك. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: والعصر إن الإنسان لفي خسر. وكذلك قال: والشمس وضحاها. وكذلك أيضا قال: والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى. هذه القسمات دالة على أهمية الوقت، لأن الله تبارك وتعالى يقسم بشيء لها أهمية كبيرة. إن الله تبارك وتعالى يساعد عبده بالوقت ويعين عبده بالأوقات، فمن أحب مساعدا له ومن أبغض ناكده وقته. قال الشاعر: إذا أنت لم تزرع ناصبا إلى حاصد ندمت إلى ما ضيعت في الوقت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رئيس الحفلة وأساتذة الكرام وإخواني في الله، أريد اليوم أن ألقي أمامكم عدة كلمات حول الموضوع أهمية الوقت عند النبلاء. أيها الحاضرون، الوقت هو أثمن شيء في الحياة، لا بداية له ولا نهاية. كل الأشياء تكون في الوقت المحدد، وتنمو في الوقت المحدد، وتموت في الوقت المحدد. الوقت ينقضي ولا يرجع بعد الانقضاء أبدا مهما بذلنا كل الجهد في حصوله. وكذلك الوقت لا يمكن شراؤه وإن بذلنا كل أموالنا وثرواتنا. كما قيل: الوقت أثمن من الذهب.
أيها الحاضرون، الوقت من النعم العظيمة التي وهبها الله الإنسان، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. فهي نعمة من الله سبحانه وتعالى، وسيحاسب الإنسان عليها يوم القيامة. أيها الحاضرون، إن الوقت سلعة الإنسان الثمينة، فإذا استخدمها الإنسان في الأمور الضرورية ونظمها فيقدر على تحقيق أمنيته، وإذا ضيعها ولم يواظب عليه فلا يقدر على حصول المقاصد. فمن المهم جدا أن نفهم أهمية الوقت ونستفيد منه، وإلا فإن الوقت يمكن أن يخلق تأثيرا هائلا على حياتنا. كما قيل: الوقت كالسيف إن لم تقطعه قطعك. أيها الحاضرون، من خصائص الوقت أنه يمر في كل حال، إما يكون الإنسان في السرور والبهج فيزال ذلك الفرح والبهج بمرور الزمان، فعلى الإنسان أن يشكر الله سبحانه وتعالى في ذلك الوقت. وإما يكون الإنسان في المصائب والابتلاء فيقضي ذلك الوقت أيضا، فعلى الإنسان أن يصبر على المصائب في ذلك الوقت. نظرا لأهمية الوقت في حياة الإنسان، علينا ألا نضيع حياتنا وأوقاتنا بلا فائدة، فإن الإنسان العاقل هو الذي يحرص على قضاء أوقاته في الأشياء التي تعود بالنفع في الحياة، أي في الحياة الدنيا والآخرة. أكتفي بهذه الكلمات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وأنزل له القرآن ويسر له أسباب المعرفة والبيان، والصلاة والسلام على النبي الأمي المبعوث إلى الإنس والجان. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. وقال تعالى: يا يحيى خذ الكتاب بقوة. صدق الله العظيم. إخوتي وأحبائي، أنا أريد أن أقدم أمامكم حول الموضوع خير جليس في الزمان كتاب. الكتاب قوام الحياة وعمدتها، وهو غذاء للعقل والقلب، وهو خير نعم الصاحب ونعم الصديق. كل من قرأ الكتاب يعتبر مثقفا وعالما، وكل من لم يقرأ فإنه يعتبر جاهلا وغافلا. كان السلف الصالح يشترون الكتب ويقرؤونها بشوق ورغبة، لا يقرؤونها لكسب الفلوس ولا للنفع العاجل، بل كانوا يقرؤونها لزيادة العلم والوصول إلى ذروة العز والكمال. أيها الأحبة، ذكر الله عز وجل في القرآن المجيد القلم وأهميته، وربط نجاة الإنسان بالكتب والصحف. وقد جاء في بعض الأحاديث: أول ما خلق الله القلم فقال له اكتب، فقال ماذا أكتب؟ قال المقادير. أما الكتب في القرآن المجيد فهي الزبور والتوراة والإنجيل والقرآن نفسه، فإنها هي مصادر أصلية ومنابع إلهية لكسب خير والفلاح في الدنيا والآخرة. إن الكتب السماوية والصحف الماضية قد نسخت، لكن بقي العمل والإيمان بالقرآن الحكيم.
فالقرآن الكريم هو خير جليس للإنسان، فالقرآن الكريم هو خير جليس للإنسان، ثم الحديث النبوي، ثم الكتب الأخرى، وهي تزيل عن الإنسان سآمته وملله وتشحنه علما ومعرفة وفقها وبصيرة. وجاء في مثل العربي: مجد التاجر في كيسه ومجد العالم في كراريسه. وقال المتنبي: أعز مكان في الدنيا سرج سابح، وخير جليس في الزمان كتاب. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. فيك الأخ أمير حسن. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم. رئيس الحفلة المبجل وأساتذة الكرام وإخواني في الله، موضوع حديثي أهمية الأخلاق في الإسلام. يتحدث الإسلام بوضوح عن أهمية الأخلاق في حياة المسلمين. فالأخلاق تعكس القيم والمبادئ الإسلامية السامية، وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، مما يؤكد أهمية الأخلاق في الإسلام. أيها الإخوة الحاضرون، الأخلاق الإسلامية تشمل الصدق والأمانة والعفة والتواضع والرحمة والعدل وغيرها كثيرا من الفضائل، وهذه الأخلاق تساعد في بناء مجتمع مترابط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي حث عباده على الطهر والنقاء، وأمرهم بالنظافة وبالتجمل والصفاء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وجعل النظافة من صفات أوليائه المؤمنين. وقال الله تعالى في القرآن المجيد: لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المتطهرين. صدق الله العلي العظيم. رئيس الحفلة المبجل وأساتذتي الأحبة وإخواني في الله، إني أود أن أسلط الضوء على هذا الموضوع: الطهارة شطر الإيمان. أيها المستمعون الكرام، اعلموا أن الأخذ بالزينة والقصد إلى التجمل والعناية بالمظهر والحرص على التنظف والتطهر من أسس الحضارة والمدنية، ولذلك جعل الإسلام النظافة من الإيمان وأساسا من أسس الخير والإحسان. فقد ندب الإسلام إلى الوضوء في مواطن أخرى، وجاءت الآيات القرآنية والأحاديث الشريفة النبوية على النظافة في كل شيء. فقد ندب الإسلام إلى الوضوء في مواطن أخرى، فبعد عناء الواجبات والأعمال والقيام وبمسؤوليات الأهل والعيال، وشرع الوضوء والاعتناء بالنظافة الشخصية لما لها من أثر في الصحة الجسمية، وللترغيب ذلك جعل الحرص عليه مدعاة
ولذلك قال الله تعالى وإن كنتم جنبا فاطهروا. أيها المستمعون الكرام، لقد أثنى القرآن الكريم ثناء خالدا عطرا على أولئك الذين يحبون الطهارة والنقاء ويلازمون النظافة والصفاء كما قال. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد. فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. أيها الحاضرون، أنا أريد أن ألقي أمامكم على موضوع أهمية الوقت عند النبلاء. إن الوقت هو وعاء الأعمال وزمان مستقبل الأيام، وله تأثير بالغ في بناء حياة الإنسان، كما قال الله عز وجل في كتابه العزيز: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال في موضع آخر: أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. وجاء في حديث الشريف عن أبي بكرة رضي الله تعالى عنه أن رجلا قال: يا رسول الله، فأي الناس خير؟ قال: من طال عمره وحسن عمله. فأي الناس شر؟ قال: من طال عمره وساء عمله. أيها الحاضرون، أهمية الوقت عند النبلاء أنهم لا يضيعونها في خرافات وخزعبلات، وأنهم لا ينصرفونها من دون فائدة، ولكنهم يستعملونها في أمور الخيرات وأعمال الصالحات، ففي ذلك سر نجاحهم وفلاحهم في الدنيا والآخرة. أيها الحاضرون، إن الإنجليز يقولون: الوقت أثمن من الذهب.